من كام يوم السوشيال ميديا اتغرقت بظاهرة انتحار حصلت، وقبلها بمدة شاب مصري انتحر، وقبلهم لعبة ظهرت اتسببت في انتحار العديد من الشباب على مستوى العالم. ايه مدى خطورة الانتحار؟ وايه الاساليب المنتشرة للانتحار؟ وايه الاعراض اللي ممكن تظهر على الشخص قبل ما ينتحر؟ واذا الاعراض دي ظهرت عندك او عند حد من قرايبك، ايه اللي المفروض نعمله؟ أهلا بيكم في كايزن. في يوم 9 سبتمبر سنة 2019 منظمة الصحة العالمية نزلت مقال وضحت فيه إن كل 40 ثانية بينتحر شخص، يعني كل ساعة بينتحر 90 شخص، وكل يوم بينتحر 2160 شخص، وكل شهر بيوصل العدد ل 64800 شخص، وكل سنة بينتحر 800,000 شخص. خلي بالكو أنا بتكلم على معدل الانتحار أو عدد الأشخاص اللي انتحروا بالفعل، مش بتكلم على محاولات الانتحار. أما في سنة 2016 منظمة الصحة العالمية وضحت إن من 5 ل 30 شخص بيموتوا من كل 100,000 شخص منتحرين، ونسبة 79% من حالات الانتحار ديت موجودة في الدول اللي دخلها متوسط ومنخفض. إذا أنت متخيل إن الشخصية اللي انتحرت هي دي بس اللي انتحرت في اليوم ده، أحب أقولك إنك غلطان. في أكتر من 2000 شخص انتحروا في نفس اليوم دوت على مستوى العالم. وعشان تدرك حجم الكارثة اللي احنا فيها، فأحب أقولك إن الانتحار هو تاني عامل من عوامل الوفاة للشباب من سن 15 ل 29 سنة، وهو تالت عامل للوفاة من سن 14 ل 19 سنة. أما بقى بالنسبة للأساليب الشائعة للانتحار فهم 3 أساليب، منهم الشنق والأسلحة النارية وكمان التسمم بالمبيدات الحشرية. طبعا هنستفيد ايه من الموضوع دوت؟ مش احنا اللي هنستفيد، المنظمات والمؤسسات اللي بتعمل على تقليل نسبة الانتحار هي اللي هتستفيد. وده اللي عملته سريلانكا لما حظرت المنتجات او المبيدات العالية الخطورة اللي ممكن تتسبب في موت الناس، وقرارها دوت اتسبب في تراجع نسبة الانتحار بنسبة 70%. ومن سنة 1995 ل 2015 أنقذت 93,000 شخص من الانتحار بسبب قرار بسيط جدا. وده نفس اللي عملته جمهورية كوريا لما عرفوا النوع المستخدم أو أكتر نوع مستخدم للانتحار من المبيدات الحشرية ومنعوه، ودوت اتسبب في إن عدد المنتحرين قل للنص من سنة 2011 ل 2013. والسؤال المنتظر، مين هم المعرضين للانتحار؟ الحقيقة هم 4: اللي بيشربوا مخدرات أو كحول، اللي بيعانوا من أزمة نفسية زي الاكتئاب، واللي بيعانوا من التمييز زي المهاجرين واللاجئين والمسجونين وغيرهم، وكمان اللي تعرضوا لأزمة فجأة ما قدروش يتعاملوا معاها، سواء كانت أزمة مالية أو عاطفية أو غيرها. أما بقى السؤال المهم جدا في الحلقة ديت هو إيه الأعراض اللي ممكن تظهر عندي تحسسني إن أنا في خطر؟ الحقيقة هو مش عرض 1 ولا 2، هم 10 أعراض. أول حاجة هو الكلام عن الانتحار، زي مثلا عايزة أموت نفسي أو يا ريتني ما كنت اتولدت أو أي حاجة من القبيل ده. تاني حاجة الشعور باليأس. تالت حاجة الانسحاب من العلاقات الاجتماعية، إن أنت متبقاش عايز تقعد مع حد أو إن أنت تميل للعزلة أكتر وما تتكلمش مع حد. رابع حاجة هي التقلبات المزاجية، في يوم تبقى مبسوط قوي ومتفائل وفي يوم تاني تبقى يائس جدا ومتشائم، والكلام دوت بدون أي أسباب تخليك كده. خامس حاجة هي تغيير نمط الأكل والنوم أو تغيير الروتين العادي، يعني مثلا مواعيد نومك مش مظبوطة ومواعيد أكلك بتتغير على طول. وأنا عارفة أنت بتقولي إيه دلوقتي، هتقولي يا نهار أبيض أنا كده كل الأعراض عندي، أنا شوية وهنتحر. بس يراعي إن إحنا خارجين من رمضان، فطبيعي إن مواعيد نومنا وأكلنا هتبقى متغيرة شوية، فما تخافش، يعني إن شاء الله أنت لسه في أمان. سادس حاجة تودع الأشخاص المقربين ليك كأنك مش هتشوفهم تاني خالص. سابع حاجة شخصيتك تتغير فتبقى غضبان زيادة أو عندك حساسية للأمور أكتر أو عندك قلق وتوتر عالي. تامن حاجة إن أنت تبدأ كده تجهز حاجتك وترتبها كأن الحاجة ديت أنت خلاص ماشي أو مش هتبقى قاعد معاها. خلي بالك ترتيب حاجتك بيكون بدون سبب، عشان ما حدش يكون مسافر مثلا ويقول انا كده قربت انتحر، لا، يعني اكيد لما هتبقى مسافر فهترتب حاجتك. اما بقى 9 و10 حاجة هما يعتبر اخطر مرحلة ممكن توصلها، وهو ان خلاص
تعد سلاح الجريمة، يعني خلاص تجيب الوسيلة ان انت هتنتحر بيها، او ان انت تبدأ تدمر نفسك بطريقة ما، زي ان مثلا تشرب مخدرات او تسوق بتهور او ايا كان الطريقة اللي ممكن تدمر بيها نفسك فيها. انا حاسة دلوقتي انتم بتقولوا ايه، يعني انا حاسة كده ان انت بتقول يا نهار ابيض، طب قولي لي بقى كده انا هنتحر امتى عشان خلاص يعني. بس ما تقلقش، لسه انت في امان مادام لسه عايش، يعني الحمد لله لسه ما انتحرتش، انت كده في امان. تعالوا بقى نشوف اذا عندي الاعراض ديت المفروض اعمل ايه. اول حاجة المفروض اذا انت بتشرب مخدرات او كحول تبطلهم تماما، وانا عارفة ان شاء الله يعني كلنا ما بنشربش حاجة الحمد لله. تاني حاجة تقوي شبكة علاقاتك، يعني اصحابك تزيد الصلة ما بينهم شوية وقرايبك بحيث ان هم يدعموك. تالت حاجة مارس رياضة، لان الرياضة بالابحاث كلها اثبتت انها بتقلل نسبة الانتحار وبتقلل نسبة الاكتئاب كمان. فمارس رياضة زي الجري والسباحة والمشي. وطبعا في احداث كورونا الجميلة اللي احنا فيها ديت انا عارفة ان ولا في جري ولا سباحة ولا مشي. طب نعمل ايه؟ في ابليكيشنز بتبقى موجودة ان انت تعمل رياضة من البيت، يا ريت تحملها وتمارس اي رياضة من البيت حتى اذا تمارين عادية جدا. رابع حاجة الشعائر الدينية، بالابحاث كلها اثبتت ان طول ما انت بتصلي وبتقرأ قرآن يبقى انت كده في امان. بمعنى اخر ايا كانت ديانتك مسلم او مسيحي او غيرها، ممارسة الشعائر الدينية بالابحاث اثبتت انها بتقلل نسبة الانتحار. خامس حاجة واللي شايفاها مهمة جدا، بلاش نسمع مقطع فيديو او نقرأ قصة شخص انتحر، لان غصب عنك هتتأثر بيه وممكن في لحظة شيطان تبقى نفسيتك اساسا زي الزفت فتقوم عامل زيه. سادس حاجة لو الموضوع تفاقم وتأزم وانت ما قدرتش بكل دوت انك تتغاضى عن فكرة الانتحار او ان نفسيتك بايظة تماما، فياريت نزور طبيب نفسي ونشوف المشكلة فين. ولو في مشكلة في الزيارة فممكن تتصل بالطبيب او تعمل اي لينك ما بينك وما بينه بحيث ان انت تلحق نفسك قبل ما تأذيها. اما بقى الاعراض دي اذا مش عندك وعند حد تعرفه فياريت تدعمه وتقف جنبه وتحاول تعرف الاسباب اللي مخليه عايز يموت نفسه. كمان افتكروا ان الدنيا دي دار اختبار، فبلاش نخسر الدنيا والاخرة كمان بالانتحار. وافتكروا دايما نخلي حياتنا كايزن، فأحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل.